طوال عقود كان الاحتلال الصهيوني من خلال مصلحة سجونه يستهدف الجسد الفلسطيني، احتجازه لسنوات، التنكيل به. ولكن مع الوقت استطاعت هذه مصلحة السجون أن تطور أدوات أكثر حداثية من خلال أجهزة الرقابة، الكاميرات، وإبقاء الأسير الفلسطيني تشعره بأنه مراقب على الدوام. هذه الأدوات تهدف إلى السيطرة على الوعي، قتل الوعي، جعل الأسير الفلسطيني يستبطن الألم، الحرمان، القلق، التوتر، وهذه تحاول أن تقتل إنسانيته. يحاول تفكيك الإنسان الفلسطيني من الداخل ويحوله من مناضل حامل مبادئ وقيم إلى مجرد إنسان بائس يأكل ويشرب ويتحول مع الوقت إلى آلة، إلى مجرد آلة. إذن كان الهدف من هذه الوسائل الجديدة هي استهداف الوعي، قمع الوعي، استلاب الوعي الفلسطيني وتحطيم هذا الإنسان من خلال إدخال ما يبتغي الاحتلال أن يدخله في أعماقه، ألا وهو الهزيمة. عندما يحاول الاحتلال أن يدخل إلى أعماق الأسير الفلسطيني أنت سوف تموت في السجن وسوف تتعفن، قدرك السجن، مت وأنت على قيد الحياة. هذه هي رسالة السجن. ولكن هو يعتمد على أهداف بعيدة المدى. هو يستهدف الشعب الفلسطيني برمته. عندما يدخل إلى السجن يكاد يكون لا يوجد بيت فلسطيني إلا واعتقل فرد أو أكثر من أبنائه. لا يكاد يكون هنالك إنسان فلسطيني إلا وعايش تجربة السجن، حتى بات السجن جزءا من حياة الإنسان الفلسطيني. والأسير ليس هو الأسير وحده. عندما تكون الزوجة في انتظار طويل، عندما يكبر الأبناء وهم ينتظرون الأب، عندما الأمهات تمضي سنوات طويلة على بوابات السجون، إذن هو يعذب شعبا بأكمله. هو يريد أن يحول أو يرفع كلفة النضال الفلسطيني، كلفة التضحيات الفلسطينية. ولكن كيف يمكن للمناضل الفلسطيني أن يطور وسائل تحمي وتحصن الأسير الفلسطيني الذي هو نموذج لشعبه، وفي ذات الوقت أصبح السجن وميدان آخر تتصارع فيه إرادتين: إرادة المحتل الغاشم والإرادة الفلسطينية التي تدافع عن وجودها. هذا الميدان، هذا الاشتباك المفتوح واليومي مع الاحتلال تحول مع الوقت إلى تحدي. وفعلا الحركة الأسيرة الفلسطينية استطاعت أن تخرج أجيال مناضلة وأن تحافظ على الذات الفلسطينية وعلى الهوية الوطنية الفلسطينية من خلال برامج التعبئة والتثقيف والتربية، لدرجة أن كل إنسان فلسطيني يدخل إلى السجن يفخر أنه دخل السجن وأنه تلقى الجلسات الثقافية والتوعوية والتربوية وأنه انخرط في التنظيم الاعتقالي. إذن تجربة السجن كانت تجربة مميزة وثرية وفريدة من نوعها في حياة الشعب الفلسطيني. هذا يظل يفخر الفلسطيني بحركته الأسيرة. نحن قاومنا كل هذه الوسائل التنكيلية، سواء المباشرة التي تستهدف الجسد أو الغير مباشرة التي تستهدف الروح والنفس الفلسطيني، تحطيم الإنسان الفلسطيني. نقول أن التمسك بالهوية الوطنية والثقافة الثورية هما عنصران متكاملان في الحفاظ على الإنسان الفلسطيني ومنعه من الانزلاق والانهيار.